Bon، التحضيرات ناقصه بزاف في ال début de saison، parce que حنا التحضيرات دائما في l'Algérie يعطيوها لنا كي تقرب كل la compétition، وهي non، normalement التحضيرات تبدا مده 4 سنين. واش احنا هذه عهده اولمبيه تتحضر ب4 سنين، وحنا دائما كيف قالنا هذيك 6 شهور يبداو يجريو باش يعطيونا تحضيره. انا استفدت من تحضير واحد في مده شهر، اواخر juillet مور رمضان، مده شهر في تركيا. هذاك هو ال préparation تاعي. وما ننساش، انا كنت مور الترك كنت م préparé مليح. كي جيت من الترك سمعت بخبر باقصائي لاسباب مجهوله، مانيش عارف شنو هي. ما ديك تحبست مده 20 يوم، عاودوا عيطوا لي اخر لحظه، كسرت، يتم تكسرت الخدمة تاعي، تكسرت مع المدرب تاعي.